اللهم صل على محمد وآل محمد. هنيئا إلى الأخ أين الحق، اللهم صل على محمد وآل محمد، وأن يثبته وأن يجعله سبيلا للآخرين إن شاء الله. امين يا رب العالمين. اين الحق، تسمعني حبيبي؟ مو مشكلة. اين الحق، تسمعني الان حبيبي؟ لا هذا عندي، هذا يا صاعد انا. السائل حبيبي، اين الحق؟ انا ان شاء الله تسمعني. خل اشوفه. حضروني. هذا يا والله لو مو يحضروني. اسمعني حبيبي. يريدون يطفئون نار الله، نور الله بأفواههم والعياذ بالله. حتى نغيظ قلوب هؤلاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأشهد أن عليا أمير المؤمنين إمامي. وأشهد أن عليا أمير المؤمنين إمامي. وأشهد أن فاطمة الزهراء سيدتي. وأشهد أن فاطمة الزهراء سيدتي. وأشهد أن الحسن إمامي. وأشهد أن الحسن إمامي. أشهد أن الحسين إمامي. وأشهد أن الحسين إمامي. أشهد أن التسعة من ولد الحسين أئمتي. وأشهد أن التسعة من الحسين أئمتي. ولد الحسين أئمتي. ولد الحسين أئمتي. اللهم إني أبرأ إليك. اللهم إني أبرأ إليك. من أعداء محمد وآل بيت محمد. من أعداء محمد وآل محمد. وأبرأ إليك. وأبرأ إليك. كل من حارب محمد وآل بيت محمد. كل من حارب محمد وآل بيت محمد. أسأل الله لك محمد. الله. والله باكر. لا تنسانا بالدعاء، لا تنسانا بالدعاء. اللهم سبحانه وتعالى يجعل بك. واعلم اخونا العزيز، اول التشيع هو ان تعكس اخلاقك مولانا، انك كانسان شيعي موالي لاهل البيت، بر الوالدين وصله الرحم، اول ما تبدا به وتركز عليه. انا الله بالاخلاق، اخلاق محمد وال محمد. اللهم صل على محمد. انت لو اشوفك هسه الكتب اللي عندي دا اقرا بيها، والله العظيم راح تقول يعني وين كنت؟ صار لي بالست اشهر انا ابحث، والحمد لله، الف الحمد لله والف الحمد لله. عم عندكم يراسلنا على الخاص فقط. انا سجل رقمي يمك، سجل يمك. بس ثواني ثواني ثواني. ارسل استاذ عقيل، ارسله على الخاص اذا بعد ايش قد؟ 78 078 08 078 08 08 ايه 961 961 961 493 493 493. بس اكتب لي انا اين الحق من الحلة، بس اكتب لي سلام تبع حتى او هديه على الخاص. واتساب واتساب. screen. ايوه واتساب. انا ممنون منكم واشكركم والله يحفظكم. القضية، اذا كنت في مجتمع وهذا اعلان التشيع ياثر عليك، لا تعلن ابدا. اذا كان ياثر على رزقك، اذا كان في تهديد لحياتك او في ضرر لعائلتك، لا تعلن ابدا، تكتب. هو فعلا من هنا لحد ما هذه طبعا وصية مراجعنا، لانه احنا مو هدفنا ان نتبجح، والله فلان تشيع وفلان لا، هذا مو المهم، ان نحافظ على هذا الاخ اللي ركب سفينة النجاه، نحافظ عليه، نحافظ على كيانه، نحافظ على اقتصاده، نحافظ على عائلته، هذا هو المهم. المهم عندنا هذا. وبعدين اكو قضية مهمة اخرى، انت كل عباداتك السابقة ما بعد انتهى، يبقى الان عليك ان تبدا بالصلاه، بالوضوء، اهم شيء الوضوء تبدا به ان شاء الله، من يعني هو طبعا غسل الوجه، غسل اليدين، والمسح على الراس، والمسح على الرجلين، من هنا تبدا والصلاه، وتبدي ان شاء الله. بعدين شو تريد، احنا حاضرين يمك، ننطيك ونعلمك ونقول لك، واي اشكال عندك بخدمتك. حيا الله اخونا اين الحق، حياك الله وبياك، والحمد لله. الان مطلوب منك ان تغير اسمك، وجدت الحق. ان شاء الله. يلا. إن شاء الله. الله يحفظكم، يلا انا اترخص من عندكم. الحمد لله. ان شاء الله، ان شاء في الله. حفظ الله، في حفظ الله، وربي يبارك فيك. انت اليوم ولدت من جديد، هذه الليلة انت ولدت فيها من جديد، لا تنسانا ولا تنسى الاخوة في الدعاء. جزاك الله خير. اي والله. إن شاء الله. نحتاج دعواتك. الله. اخونا، حياك الله، حياك الله. يقول دعانا مقبول اكثر من عندكم، صدق؟ نعم، دعاءك الان انت اي طبعا. انت الان ولدت من جديد. نعم، هنيئا لك، هنيئا لك. الحمد لله، الحمد لله وشكر، الحمد لله، الحمد لله. اشكركم، انا اشكركم، ممنون من عند الاستاذ عقيل هذا الطريق، الله يشهد. يعني تابعت مناظراتك ويا حسين الباز، وتابعت مناظراتك ويا هواي من الجماعه، ما حد رد عليك رد علمي او بمصدر صحيح او باسناد. هو اهم شيء الاسناد. هسه انا من دا احكي، من حكيت لك وقلت لك هذا الموضوع، قلت لي وين؟ انا عندي اسناد عليه، هذا موجود، واذا تريد اقرا لك اياه من الاول للاخره. زين، وانا يعني بمن اقتدي بخلافه السقيفه، هاي وين موجوده، اذا تريد اقرا لك اياها بكلها. زين، انا اذا القى 6 او 7 صحابي، زين، يعني ما مبايعين هذا الشخص، ليش ما مبايعينه؟ وهم هذول الشورى الاصلية اللي عند النبي، كان يشورهم بالحروب وبكل شيء، من تقرا عليهم تقرا شوف تاريخهم مشرف. احسن. مهم اخونا هنا، تعرف ليش؟ لانه اكو اصحاب رضوان الله عليهم، كان النبي صلى الله عليه واله يعظمهم ويشير اليهم بانهم هؤلاء اهل جنة واهل تقى واهل صلاح، هؤلاء باسرهم اصلا لم يبايعوا ابو بكر، وبعضهم لم يكن موجودا اصلا ولا رضي عنه. احسنت. يعني هسه تروح لعمار بن ياسر رضي الله عنه، ماكو شيء يقول يعني يا عمار يقتلك رجل باغية. زين، تروح على الرجل الباغية من هو؟ معاوية. تقرا السيرة مال معاوية، يقول علي جلبه، الامام علي جلبه وقتله. زين، شلون قتله وانت جيشك اللي قتله؟ زين. يعني رسول الله قتل حمزة عندما اخرجه الى احد. ايوه، قتل حمزه. تباوي، اي والله، يعني ما يعني التاريخ يعني. اني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله وعترة اهل بيتي، وعترة اهل بيتي، وعترة اهل بيتي. 3 مرات تكرر بحديث النبي، وما اتبعه وما يصير عندك والله من طاق العقد. حاشا ما اقول وجوهكم، عوفنا حالنا حال الحيوانات. تفكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني الموالين، السلام عليكم، شو اخباركم؟ مبارك اخينا اين الحق، مبارك لركوب سفينة النجاة، وفقك الله ان شاء الله، ومحمد الغالي الله يوفقك ان شاء الله. اخوان الحضور جميعا حياكم الله. الاخ محمد بن هاشم تفضل. الاخ تاخرنا عليه هواي. محمد بن هاشم. انا سالفة من عندكم من رصدكم. وجدت الحق، تدخل ان شاء الله بس تدخل مرة اخرى اسمك ان شاء الله وجدت الحق ان شاء الله، حياك الله. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. حبايبي حبايبي حبايبي، ممنونين ممنونين. تيمان الله تيمان الله. زيارة الى المولى امير المؤمنين بالنيابة عن دخول والله الإسلام باطل أنا المحمدي همين. الأخير. والصحيح. صوتي واضح؟ تفضل يا محمد بن هاشم تفضل. عفوا مولاي. بس حاليا ان شاء الله احنا طريق سيد الشهداء متوجهين لكربلاء. ان شاء ان شاء الله. الله ما ننساكم بالدعاء. جزاك الله خير. ان شاء الله. بس عندكم محمد استفسار. الغالي، ال guest جاي يعلق. ابو محمد طيح ال guest طيحه وحده وبعدين صعدهم واحد ورا الثاني. ما ادري جاي يعلق ال guest، ما ادري بس عندي وعندكم جاي يعلق كل عند الكل. لا مولاي، ما ادري كانت عندي عادي. وانا ما اعرف. ما جاي اشوف اليوم بالاشراف، من جاي اصعد جاي يعلقون ابو محمد. وانا ما اعرف شلون يطيحوا، انا اعرف شلون يطيحوا، شو معرف. محمد قطع الاتصال، قطع الاتصال من ال guest، قطع الاتصال راح يطيح ال guest كله. معود خاف راح اسوي. ننزل احنا عادي. يلا عوفه. ننزل نصعد مرة ثانية. لازم أقول لك شلون أحفظ الفيديو؟ شلون أحفظه؟ لا خلينا. ماشي الامور، ماشي الحكاية. هسه هاي جاي اسجل. رخصتك بس سؤال، روح ابوك. حبيبي تفضل. عندي بس سؤال. يقول هاي عرض عدد النقرات. يعني بعد ساعة ساعة ونص، عندك علم على مود الصلاة. زين، اريد بس واحد من الاشخاص.